هلأ بالمعركة، والقوي فيها هو نحن. شباب ضايعة، ما لاقي حدا يضبها. لك روح ولا روح من وجهي ولا طلع على وشه كيف هو؟ كثير اشياء عملوها النسوان لما استلموا الحكم فيها انسانيه اكثر. عم تحكي جد فرح؟ بحب انه ترجع ايام الرجال. طبعا عم بحكي جد. نهايتهم قربت. يلا نسواننا ما يسويك. لا اذا بدكم تلعبوها هيك بيتحدى النسوان ينزل على الساحه يغني. رد بابا.